يعني اعتبرت انه 10% غيكون هو ال retour sur investissement، وفاش جيت الامر الواقع يعني مورا واحد العامين. رشيد، بغيتك اليوم تشارك معنا شي كارثة درتيها انت ولا شي حد كتعرفو في الاستثمار في العقار، وشحال خسرتي فيها ولا خسرت فيها السيد؟ اول كارثة انا عاقل عليها ما كانتش هي اول investissement، puisque درت الاول كان ناجح، الثاني كان ناجحين، l'investissement الثالث كان في دبي. كنت كنظن انه فهمت مزيان ال marché كيفاش خدام، فهمت ال areas، يعني فهمت البلايص اللي خدامين مزيان في دبي. donc ديك الساعة كنت كنقول انه عندي understanding كبير باش انني نقدر ندير احسن jugement يعني ديال l'investissement. malheureusement في investissement هذاك كان المشكل اللي وقع لي انني تبعت بزاف ديك الشركة اللي باعوا لينا داك ال projet. بنيت le jugement ديالي على اساس انه ديك البلاصة خدامه مزيان في la location، اعتبرت انه 10% غيكون هو ال retour sur investissement، وفاش جيت الامر الواقع يعني مورا واحد العامين لقينا انه l'investissement locatif يعني في la longue durée كيكون هو 5%. donc بين 5% و 10% كنهضروا على pourcentage كبير، يعني تقريبا ال double. النص يعني ديال الاستثمار ديالك. exactement. واذا جينا نعطيوها une valeur كنهضروا تقريبا على كل عام une perte ولا واحد الخسارة ديال 17 تقريبا 1000 دولار. 17 مليون كل 17 مليون كل عام. دابا تقريبا واحد 4 سنين ديال الخساره، يعني كنهضروا على واحد 60 مليون ديال الخساره. 64 مليون ديال exact. alors شنو تقدر تقول للناس باش ما يطيحوش في الغلط اللي كنت طحتي فيه انت في دبي، بصفة عامة في المغرب ولا في اي بلاصة في العالم؟ بصفة عامه، je pense في العقار خاص الانسان انه ماشي غير يتبع بزاف شنو كيتقال ليه من طرف la partie اللي بغات تبيع ليه le bien. خاص يمشي يسول الناس اللي ساكنين تما في ديك البلاصه، خاص يسول بشحال كيكريو. نقدر نسول مثلا بشحال زادت la valeur في اخر سنوات باش comme ça نعرف واش investissement مزيان ولا لا. le plus important، اهم حاجه، هو ما نبنيش الاستثمار ديالي غير على le fait que عاجبني ديك البلاصة ولا ما عجبانيش. نبني كلشي على الارقام الا كنت investisseur. الا كنت غتسكن فيها، هذيك هضره واحدة اخرى. تقدر تستافد من التجربة هذه، وانه كما قلتي ما تهتمش غير على شنو غيقول لك اللي غيبيع لك، ما ديرش انت الابحاث ديالك، سول ناس اخرين، معلومات بلايص. exactement.